عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة إلى جميع المتابعين الأعزاء. اليوم أقدم لكم قناة الكويت، التردد مالتها. وقناة الكويت تكون قناتين، قناة HD وقناة عادية. القناة ال HD مثل ما تشوفوها، هاي قناة HD، قناة الكويت الأولى. طبعا باقة الكويت من ضمنها 1 و 2 والكويت سبورت وغيرها بعد من القنوات. فهذه القناة ال HD التردد مالتها 11054 V عمودي، يعني 27500. هذه القناة ال HD بالنسبة للستلايتات ال HD. اما بالستلايتات العادية فهذه القناة تشتغل فقط بالنهار، يعني بالليل ينقطع الارسال من عندهم، ما اعرف من القمر، بس يعني من الصبح لحد العصر هي القناة هذه شغالة، بالليل ينقطع الارسال مالتها، اللي هي نفسها قناة الاولى، ترددها يكون 11661 عمودي. طبعا هذه نفس القناة ال HD بس ما تشتغل بالليل، مثل ما تشوفون لا يوجد صوت وصورة. ال HD شغالة، يعني okay، ما بيها اي مشكلة مثل ما تشوفون. اتمنى فادكم هذا الشرح وشكرا لكم، مع السلامة.